أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أول كلمة طيب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أتوب إلى الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. قلت حيلتي أنت وسيلتي أدركني يا رسول الله.